تأدبوا مع الضيف. وهذا القرآن من الشيخ، هذا قرآن عثمان. هذا قرآن عثمان. نعم. أصل سيدنا عثمان بن عفان صور طبق الأصل. الأصل موجود في تركيا. نعم. هذه آثار الدم. هو قتل على المصحف. بدون نقاط، بدون شيء. هذا يسمى خط كوفي. نعم صحيح. انكسار تسفيلني وشو؟ كل السلسلات في التوكبي. في تركيا يوجد متحف اسمه توكبي فيه جميع الآثار. شيخ هذا كان يدرس القرآن. هذا رأيته في كاميرون مجان. هذا كان في المدينة. إلى الآن يدرس. لا، في المدينة أنا أتذكر الذي قبلي درس على هذا. رأيته في كاميرون هكذا يدرس. هكذا كلام. يحفظون القرآن من الألواح. ثم يمسحونه ويكتب الجديد. شكر الله صدرك. من هنا جمعتم هذه العبارة؟ ما شاء الله. طوبى لك. في العصر الحديث أدى الله على المملكة العربية السعودية من شرف خدمة الحرمين الشريفين قديمة. هذا في العهد العثماني. مؤسسة المناطق الحية اسطوانة حجرية. وحفظت الحرمين الشريفين. هذه أنثى؟ نعم. فتكاثرت أعداد الحجيج والعمال والزوار. اليوم تضاف حلقات تحفيظ القرآن الكريم في أرجاء المدينة المنورة. جدك؟ وبين جنبات المسجد النبوي الشريف يتحلق طلبة العلم والدارسون. مستشفى انصار جنب مستشفى. مؤسسات خدمة القرآن الكريم مثل مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف وصروح العلم التي يفد إليها طلبة العلم من كل أقطار الدنيا. ليس هذا حسن ثاني شيخ. وما بقي الليل والنهار زمن ستشد الرحال إلى المدينة المنورة وتظل زيارتها حلما يكبر في قلب كل مسلم يبحر باب البحار يشق عنان السماء ويقطع الفيافي والقفار وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها ستظل المدينة المنورة طابة الطيبة منار الهدى إليها يفرز الإيمان. كانت عند الحرم هكذا دوارق، ما في الترمس، كانت هكذا دوارق، هي أحياء كيف الذي يريد يشرب الماء ليس هكذا يشرب
تعالى